السلام عليكم الاخوات المتتبعه ديالي الوفيات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هاد الفيديو ان شاء الله غنعملو اليوم من امزورن. الاجواء ديال رمضان راه كاينه تبارك الله ما شاء الله. ابقوا معايا طال هاد الفيديو. السلام عليكم سيثما مخدجين تمليح شي ايثما سويثما مرحبا بينو العائلينو مخدجين تمليح شي. نتمنى ان شاء الله تلاقيتكم مليح. يجي فيديو جديد نهار جديد تبارك الله نظام ما شاء الله. هذه اخت ديال ريح مخيتك يجي نشي نقوى ريح ما شاء الله. هنزا السلعة به واد الله يلطف بينا ان شاء الله. الله يعطينا الشتا على قد نفع. متتبعه ديالي الوفيات قلت لكم راه كاينه الشتا في الحسيمه بزاف. غتسمعوا ال rideau كيفاش كيزعزعوا الريح، وكاين الريح مجهد بزاف. الله يلطف بينا، الله يعطينا الشتا على قد نفع ان شاء الله يا رب العالمين. بالنسبة لهذا الفيديو متتبعه ديالي صورت لكم الاجواء ديال رمضان في مدينة امزوران. كاين اللي كيشري الثوب، كاين اللي كيشري الزلايف، كاين اللي كيشري ياخور supérette، كاين اللي المهم كل واحد شنو كيشري. تبارك الله الاجواء كاينه د رمضان الحمد لله. الله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي امين. متتبعه ديالي انا انتم كتشوفوا اكرام شرات تقطيعه د الثوب اليوم. هذا العام غنعمل جلابه ديال marron ولا كيفاش كيقولوا له، نسيتو marron كيقولوا له بالاسبانيوليه وقيله نسيتو. المهم بحال شوكولات صافي شوكولات. ان شاء الله يا ربي العالمين. جيتنا المهم مشينا تسخرنا شوية الامزوران. كاين اجواء، كاين بلاستيك، كاين المهم تبارك الله اللي بغيتو المتتبعات ديالي. كاين غير بلاستيك تبارك الله موجود. كنت كنسول هنايا على داكشي، وقفت شوية في التليفون كنت كنسول في داك المهم في الحوايج بلاستيك، اي حاجة كاينه تما. الحمد لله كان مشينا في واحد الوقيته كان شوية خاوي ماشي عامر بزاف، مع داك جوايه 12 هيدا كان بداو كينقصوا شوية الناس، ماشي كان عامر. سولت في هادو كل وحده بالثمن ديالها، عجبوني الصراحة كيعملوا فيهم المهم بزاف المسائل. كاين 60 درهم، كاين 70 درهم، كاين المهم الا كتبت ان شاء الله نشري شي وحده. دابا ما شريتش الصراحة، ولكن كنقول مع المدة الا كتبت غنشري شي وحده. الصراحة مزيونين هيدا على potager مزيونه لورنيه والله الا هيدا تعمل فيه المواس اللي ما كتحتاجهمش دائما. المهم بزاف. المتتبعه ديالي الحباب ديالي، مشيت تسخرت، ولكن السخره غالية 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 بزاف بزاف. الصراحة جبرت الغلا بزاف ماشي غير شوية. واش حتى نتوما في مدينتكم ولا غير في مدينة الحسيمه؟ حيت الحسيمه كاين الغلا بزاف. المتتبعه ديالي اي حاجة سولتي فيها ما كاينه غير 7 دراهم الفوق، 7 دراهم الفوق، 8 دراهم، 10 دراهم، 12 دراهم، كل حاجة والثمن ديالها. المهم كاين الغلا بزاف. غير مطيشه هي اللي كتعمل 7 دراهم فقط، اما شي حاجة اخرى ما كاين غير 8 دراهم. البصله المتتبعه ديالي 9 دراهم، 9 دراهم. وشنو اخر؟ الجلبان 1300 واقيلا ولا 1500، 1500 واقيلا، 1500. مهم بزاف بزاف د المسائل راه كاين الغلا. انا جبرت الغلا الصراحة، كاين الغلا. بحال اللي كنقول لكم دائما خاصني ضروري نمشي نطلل على عدنان، ضروري خاصني نطلل عليه. كنشوف واش عنده شي جديد ولا شي هادي. راه دخل تبارك الله، ولكن قال لك تبارك الله داكشي اللي كيدخل كيمشي له دغيا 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 ما شاء الله. انا سولت في supérette المتتبعات ديالي، انا عملت عليهم الثمن كل وحده بالثمن ديالها باش تعرفوا الاثمنه. هذيك 250 درهم المتتبعه ديالي، وهذيك 230 درهم، وهذيك 200 درهم مع الطيسان ديالها. وهذيك ما سولتش حيت كنسولو زولت الصوت، زولت الصوت كلشي باش المهم كنا كنتهاودوا مع العائلة وداكشي، زولت الصوت. كاين تبارك الله عنده الجديد تما ما شاء الله، قد لي راه دخلت الجديد كلشي مشى كيطير، خاصة داكشي داك مواكن، داكشي ديال الشباكيه، داكشي ديال داك الخلاطات وداكشي كلشي. قالت لي تبارك الله كلشي مشى له كيطير. وعاد غيدخل في هاد السيمانة، قالت لي قال لي غيدخلوا الحوايج ديال الخارج. المتتبعه ديالي اللي بغات شي حاجة. ما نعرف قال لي المان ولا هولندا، ما عقلتش. المهم غيدخل الحوايج ديال الخارج. نتوما كتشوفوا تبارك الله كاين عنده تما، عنده الديكورات، عنده المهم اي حاجة بغيتو. هذاك الشيء ديال ماكينة بانيني، مواكن ديال العاصي، مواكن داك هذيك باش كتقلب بطاطا، هذيك عجبني الخبز عاود. نتوما دابا غتشوفوا. وكاين شوية ديال الديكورات ديال رمضان، قال لي ما دخلتش بزاف في الديكورات رمضان. ها هو هذا عجبني، هذاك بحال هاد الطواركات مزيون. قال لي ما دخلتش بزاف ديال داكشي ديال الديكورات ديال رمضان وداكشي، قال لي غير كيفوتوا، عنده الحق. غير هاد السيمانة صافي كلشي اللي غيشري يشري، اللي شرا راه بحال اللي انا شريتو العام اللي فات، هاد العام ما نشريش غير صافي. كنعشقوا شي حاجة اذا في رمضان، مرة كنعيدا كنشعلوا داكشي صافي. وعجبوني هاد الطناجر وتقالين الصراحة، ولكن ما عقلتش الثمن ديالهم. قال لي كلشي، قال لي الثمن ولكن ما عقلتش الصراحة. ولكن الصراحة واعرين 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 والله، تقالين. قال لي كيمشيو حتى على بوطه ديال الضو، المتتبعه ديالي كيمشيو على بوطه ديال الضو نتوما، وتقالين تبارك الله وعجبوني. ان شاء الله باقي غنشري شي وحده بحال اللي كنعمل دائما، وغنخلصو بشوية بشوية. وهذيك عاود صراحة عجباتني، شي نهار غنشري شي وحده هيدا البايله ولا المهم بزاف د المسائل هيدا عندها الغطايه وعندها هادو مزيونين. قلت لهم واش الثمن بحال بحال؟ قال لي ولكن ما عقلتش، الذاكرة مشات لي. وهادشي عجبني. هاد الطاس 70 درهم المتتبعه ديالي، 70 درهم، ولكن فيه شي ديكور، فيه شي شوكولات، فيه هذا الناس اللي كيعملوا عيد الحب. ها هو الا بغيتو تعملوا شي cadeau مشيو عند عندنا تشريو، مشيو عند عندنا تشريو. وهادو المتتبعه ديالي راه موجودين عاود، راه دخلهم هادو على برا عاود ديال اكسيون. هذيك احسن، هذيك قهويه كبيرة تبارك الله، هيدا على الفراش واعرة، كتجي ديكور ديالها واعر الصراحة، كيجيو مزيونين هادوك. عاود عجبتني هاد القهويه، هذيك بيطه صغيرة شوية ولكن قهويه راه كبيرة وتبارك الله. عنده تما كانت العائلة معايا، على داكشي ما صورتش كلشي. عنده رويقان، عنده الملطات، عنده بزاف المسائل اللي عنده تما تبارك الله. نتوما هذاك مزيونين هذيك الملطات اللي كيتخشاو مالطه ديال الفراش، كتبان شويش هذيك الزيتيه المتتبعه ديالي. انا شريت déjà، شريت من عنده وحده في blanc cassé، خرجت لي مزيونه الصراحة، والله الا خرجتني مزيونه. انا بقيت غير كندور مع هذيك الزربيه ستيدو، بقيت غير كندور معاها تما وصافي. تبارك الله شرا جاب انتم ديك كاملين بطانيات، هادوك كاملين بطانيات ديال الفراش. وعنده تما عنده ما شاء الله. هانتوما هادوك عاود صفار وبرتقال وداكشي، هذيك واعرة الصراحة. وكنت كنشير له على داك المواكن ديال الشباكيه، وعنده برارات، عنده المهم اي حاجة بغيتوها راه كاينه عنده تما تبارك الله ما شاء الله. اي والله يرزقو، الله يرزقو ان شاء الله. باقي ملي غيدخل هيدا يقرب العيد ان شاء الله، كيداخل داكشي المسائل. ان شاء الله ديك الساعة نمشي عنده نصور لكم عاود، حيت ملي كنمشي خاصني يكون عندي الوقت، ولكن انا ما كما كيكونش عندي الوقت كنمشي كنجري وكنجي كنجري. اي والله قال لي فوقاش ما جيتي اكرام كتجي كطير والله الا والو الوقت والو. حيت انا مشيت عند محمد عاود شريت الحرير، شريت اي والله ما كاينش الوقت هيدا باش ايوا الحمد لله، الحمد لله. الله يخلينا غير الصحة، الله يخلينا غير الصحة المتتبعه ديالي. نتوما كتبارك الله كلشي كاين تما. عنده ديك الطبيصلات عاود مزيونين، هيدا ال service ديال الطباصل مزيونين والله، عجبوني انا هادوك، ولكن ما سولتش فيهم، ما سولتش فيهم. واش عندكم شي شتيوه المتتبعات ديالي؟ كاين شي شي شتا، شي برد، شي ما كنت باقي كنهضر. انا supérette كيحمقوني، انا كيحمقوني. عندي وحده، عندي انا شريتها من طنجه ملي كنت في طنجه. انا دابا شريت الحرير، كانوا جوج بياسات باقي لي ما شريت لهم شي الحرير. دابا ان شاء الله غنبدا في الخدمة المتتبعه ديالي، حيت شبرت واحد جوج سيمانه، ماشي شبرت congé، لا لا لا، شبرت واحد جوج سيمانه متتبعه ديالي كنت كنخدم فيها ال commande ديال الشباكيه. الحمد لله ساليت. وتبارك الله خربي لي. المهم اللي خدمت الحمد لله، الله يخلي غير الصحه. هادشي اللي كاين المتتبعه ديالي. ودابا غنرجعوا ان شاء الله الخياطة ديالي. نقول بسم الله توكلنا على الله. عاود هذا رمضان ان شاء الله، ايوا الله يتقبل منا ومنكم ان شاء الله يا رب العالمين. الله يعطينا صحيحتنا ان شاء الله باش نصوموا كامل ان شاء الله، بالصلاة ديالنا، بالصيام ديالنا، وبالقيام ديالنا يا رب العالمين، بالقراءة القران. بحال اللي قالوا بعض الاخوات اللي عندهم القنوات، بنادم اللي يقرب رمضان، ملي غنكونوا في رمضان ان شاء الله الى حينا، بنادم ماشي غيبقى غير الماكلة الماكلة الماكله، نبقاو واقفين في كوزينه. شوية هيدا شوية هيدا، شوية د الخدمه، شوية د العباده، شوية. ايوا ان شاء الله يا رب العالمين، الله يعطينا غير القوة المتتبعه ديالي. كاملين اللي كيتبعوني، الله يعطيكم الصحة باش تصوموا شهر رمضان كامل، باش تعيشوا الاجواء ديال رمضان ان شاء الله يا رب العالمين. واللي باقي ما عملت شي سفوف الله يعاونها، اللي باقي ما عملت شي شباكيه الله يعاونها، اللي باقي ما خيطت شي جلابه د العيد حتى جلابه د العيد المتتبعه ديالي خاصكم تكتفوا على راسكم، ايوا ضروري. واللي باقي ما شرات شي زلايف ها نتوما تبارك الله خرجوا زلايف. ايوا اللي باقي ما شرات شي الكيسان الكيسان العيد ماشي هادوك 80 درهم المتتبعه ديالي، اللي باقي ما شرات شي الكيسان، الكيسان موجودين. المهم الله يرزقكم وصافي، غير كنضحكوا. الله يرزق كل واحد، الله يرزق المحتاج، الله يرزق المساكين، الله يرزقنا جميعا المتتبعه ديالي. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق اللي كتعملوا لي في القناة، وكنشكركم ماشي غير كنشكركم وصافي، مليون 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 الشكر والله. شكرا بزاف المتتبعه ديالي الوفيات، والسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله، الى حينا الى طول لينا ربي في عمر ديالنا. السلام عليكم.